كلنا حافظين بروتوكولات السكر وعارفين الأدوية بتشتغل إزاي، ده العلم اللي كلنا اتخرجنا بيه. بس الفرق الحقيقي بين صيدلي عادي وصيدلي محترف هو نظرتك لمريض السكر أول ما يدخل عليك من باب الصيدلية. الصيدلي التقليدي بياخد الروشتة ويصرف علبة الدواء الميتافورمين أو الأنسولين ويقول له اتفضل يا فندم ويمشيه. لكن الصيدلي الذكي بيشوف مريض السكر كأمانة ومسؤولية طبية وإنسانية كبيرة، ومريض محتاج رعاية متكاملة وجرعة وعي تحميه. مريض السكر مش جاي يشتري دواء وبس، ده مريض جسمه كله بيمر بتحديات يومية صامتة، من أول نقص الفيتامينات والتهاب الأعصاب لحد جفاف البشرة ومشاكل القدم السكري وشبكية العين. لما بتطبق مهارات الكروس سيلينج هنا، انت مش بتبيع صنف زيادة، انت بتقدم ليه طوق نجاة ورعاية وقائية هو نفسه ممكن يكون غافل عنها. دورك هنا مش مجرد بياع، دورك هو حائط الصد اللي بيحميه من مضاعفات مرعبة ممكن تأثر على جودة حياته. في الجزئية دي من الكورس هنتعلم ازاي تدمج بين الرسالة الإنسانية والنجاح الذكي للصيدلية. هتعرف ازاي بجملة واحدة تفتح عين المريض على أهمية فيتامين بي كومبلكس لحماية أعصابه، وازاي بترشيح مرطب مخصص للقدم السكري هتحميه من مخاطر كبيرة. لما بتستخدم أساليب الإقناع القائمة على مصلحة المريض أولا، المريض هيخرج من عندك ببروتوكول حماية كامل وهو بيدعي ليك من قلبه، وحاسس إنك الصيدلي الوحيد اللي خايف عليه بجد. وفي نفس الوقت صيدليتك هتحقق أعلى استفادة ومبيعاتها هتزيد نتيجة الثقة دي. الكروس سيلينج في السكر هو قمة الأمانة الطبية والذكاء المهني. يلا بينا نعرف إزاي نحمي المريض ونكبر صيدليتنا في نفس الوقت.